بسم الله وكفى وسلام على عباد الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة منه وبركاته غربة. فيما يخص يوم عرفة، كلمات وجيزة بحول الله تعالى ما لا قد تفيد. هو لما صامش هذا اليوم هو ماكر بنفسه، لأن مهما كانت العلل والتعلات، اليوم هذا يوم فضيل جدا وصوم ممدوح جدا، واللي أنا حتى قام وشرب شرب ما ولا كل حاجة وهو ناسٍ، اللي هو على صيام الله سبحانه وتعالى أطعمه وسقاه فيتمم صومه بفضل الله. واللي يقول أنا عندي الدوخة، هاي الدوخة عادة عند عدة